الله.
مبروك يا علي المقام بالمشاعر من خفوقي وانت نوم دوامي مرحبا والمشاعر في هيام ابتدت الافراح وانت افراحنا تبدا بها والكلام اللي نقوله ما يجي مثل الكلام لانك اكبر من بيوت الشعر ومن اسبابها يجعلها في كل عام دايما في مملكتنا وبحضور أصحابها مبروك يا علي المقام مبروك بالمشاعر من خفوقي وانت دوم دراما من على صدره وسام والقلوب من المحبة فتح لك بابها والقلوب من المحبة فتح لك بابها القلوب اللي تشوفه كم يزيد عجبها مشعل الأنوار في وجه الظلام والقلوب اللي تشوفه كم يزيد عجبها نعم بنت من خوال ونعم بنت من عمام طيبها من طيب أهلها والفخر مرقابها مبروك يا علي مبروك بالمشاعر من خفوقي وانت دوم أدرابها لك ونهديك السلام يوم لمست السحايب والله اللي جابها كلنا جينا نبارك لك ونهديك السلام سلام يوم لمست السحايب والله اللي جابها ابتدت الافراح وانت افراحنا تبدا بها مبروك يا علي المقام والمشاعر من خفوقي وانت دوم ادرابها والمشاعر في هيام ابتدت الافراح وانت افراحنا تبدا بها مبروك يا علي المقام والمشاعر من خفوقي وانت دوم ادرابها مرحبا والمشاعر في هيام ابتدت الافراح وانت افراحنا تبدا بها والكلام اللي نقوله ما يجي مثل الكلام لانك اكبر من بيوت الشعر ومن اسبابها والكلام اللي نقوله ما يجي مثل الكلام لانك اكبر من بيوت الشعر ومن اسبابها فرحتك فرحة عمر يجعلها في كل عام دايما في مملكتنا وبحضور أصحابها مبروك يا علي مبروك بالمشاعر من خفوقي وانت دوم أدرابها
سلامي على من تونا في وعايدنا، والتحية هنثنيها على صاحب الشاني، حالرجال على العنيه بيننا عوايدنا، نحتزم للخوي وياه من ابن العاص. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير. أجلني يا رجال والسلامة، قدموني خيوي المطاليق أخدمهم في الكلام وخدمونا في النجاب، جعلني ما عدم روسهم ولا روسهم، وشافت انت خدم جنابي وخدمتهم شرف عند اهل الشرف. صلوا على محمد، جالك ذشان يا ابو بجاد، والله يجعل على ما يرضي رب العالمين. قول قول الرسول اللهم صل عليه وسلم، بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. جيناك ولا جاك شر ولا مكروه، جيناك يا خياك متعنين لك من كل بلد وولد، في عجب عينك يا ابو بجاد. انت علومك طيبه وعلومك تطلق وجهك، ولا به رجال في ذا الصف كل ابوه الا مالك، ماله في بطنك جميل ومعروف انك في بطنك، وجعلك تحيا وتدوم. انت راعي الاول وعلومك كلها تطلق وجهك، والله يبيض وجهك ويجمل حالك ويوفقك ويفاولك ان شاء الله الصيب الصالح. جينا معنا معونه، والله يمنعنا وياكم في المهونه، عطى والمعطي رب العباد وسلامتكم. ارحب ارحب الشاعر في هيام ابتدت الافراح، وانت افراحنا تبدا بها، والكلام اللي نقوله ما يجي مثل الكلام، لانك اكبر من بيوت الشعر ومن اسبابها. فرحة عمر يجعلها في كل عام، دايمة في مملكتنا وبحضور أصحابها. والقلوب من المحبة فاتح لك بابها، القلوب اللي تشوفه كم يزيد عنك. Thank you.
شكرك ونهديك السلام. يوم لمست السحايب والله اللي جابها افرح وانت افرح، لا تبدا بها.